وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي ليش لا ريب الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
ألم